ما بغيتش. قول لي بغيت، قول لي في قلبك، قولوا. بغيتش بنت الناس، صراحة صراحه، يكون عندها الطرف طرف. لا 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 لا. لا لا، ماشي. قلت الدريه. لا، ما تقولش ديك الهضرة صاحبي، هضره ناقصه. اسمح لي، اسمح لي، الله حق. والله يا ودي لا. اسمح لي، الله. لا. اسمح لي. عمري تقول ديك الكلمه. والسلام. لا لا، الكاميرا ديالك. السلام عليكم. هادي غتبلوكا، هادي عقل عليها. السلام. الكاميرا ديالك، تفضلي، الكاميرا ديالك. يلا اجي، بسم الله، bloque. شاده شاده. زيد، نطلعوا هاد السيدة هادي. هاد السيدة هادي قالت up. تفضلي لالا. اللي مهتمة بامين، العمر قلتي شحال؟ 30؟ 33. اللي عندها ما بين 30 و 33 تكتب لي مهتمه. اللي عندها ما بين 30 و 33 تكتب لي مهتمه. هاكاك نشوفوا هاد الناس كيكتبوا هنا. اللي مهتمة بامين تكتب لي مهتمه. هاكا مهتمه، مهتمه، كتبي لي مهتمه، الله يجازيك بخير. اللي مهتمة بامين. سؤال معاد، ديك الطبيبة اللي كنتي حاط في الفيديو تزوجات ولا مازال؟ تزوجات يا خويا، طاروا بها، ما يخليو حتى حاجه. عاود نداء ديالك، الله يكثر خيرك. السلام عليكم، معكم امين ود كازا، 33 سنه. بغيت شي بنت الناس تكون عندها forme ديال الكمانجه. ما تقولش ديك كلمة اخرى. لا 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 لا، دابا مابقاش تسبق ليا صاحبي، مابقاش تسبق ليا. راهي كنتحمس. يا شنو هو؟ مابقاش تصيفطوا كادوات، الله يرحم لكم والدين. شوف، نعاود، سمحوا لي. امين، 33، كازا، 33 عام، ولد كازا، كنسكن برشلونه، متر و 86. بغيت شي بنت الناس تكون عندها forme ديال الكمانجه، بحال هكا وهكا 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 وهكا، ويكون عندها الكعبوب والعرقوب. صافي، شكرا. العمر قلتي من 30 ل 32، من 30 ل 32. اه. يلا، اللي مهتمة تكتب لي مهتمة في التعليقات، كتبي لي مهتمه. الاخوات اللي مهتمة تكتب لي مهتمه. نشوفوا هاد السيدة هادي، نشوفوا هاد السيدة هادي. كيصيفطوا لي ديك البطاطا وكيف كيجي زوين معاد. لا، تفضل علي. السلام عليكم. تفضل الكاميرا ديالك. واخا، OK، شعل الضو. لا، انا نحلها، ما عرفتش ليها. OK، السلام عليكم. فين جالسة لالا؟ نعم، كوزينة. هاكاك، سيري ريحي، سيري تريحي. OK. الاخوه، راه ماشي معقول 45,000 واحد كتفرج ويلا واصلين 3 المليون تكبيس. يعني الدليل انكم ما كتكبسوش. التكبيس راه ما كاينش، والتكبيس راه عا كيسرح لنا شوية الله يجازيكم بخير. 45,000 واحد ما جالس كتفرج، تكبس في الشاشه، الله يكثر خيرك. وال partage الاخوان، حاولوا تبارطاجوا والله، حاولوا تبارطاجوا وتكبسوا. اختي جلسي، جلسي اختي، جلسي. انا غنجلس، OK. جلسي. حيدي الولد، حيدي الولد من الكاميرا، حيدي الولد من الكاميرا. نحيد يوسف. نبغي كلشي يكبس في الشاشة ويبارطاجي ال live. يجزيكم بخير. ما فيها باس، جالس جالس كبس، ما فيها حتى حاجه. تكبيس الاخوان وال partage. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمك الله لالا؟ سميتني خديجه. خديجه، طلعتي على قبل امين؟ اه. حاول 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 الخو هنا، حاول الخو هنا. خديجه. سكتي الدري، سكتي الدري، عطية شي مصاصه يمصها ولا شي حاجه. OK. ولا شي خزوه يهنشر فيها. ما تضحكوش، ما تضحكوش. صافي. لا عا خليك، كديري الزيف ولا ما كديريش؟ كنديرو دابا، تغفلت داكشي علاش حيدتو. ماشي مشكل، ماشي مشكل. واخا. سماك الله، قلتي خديجة ياك؟ اه. خديجه، شحال في عمرك؟ 31. خديجه، نصلي لي داك الفلتر، نصلي. ما دايراش، والله ما دايره، لا لا، ما دايراش قسما، ما ديريها. دايراش قسما بالله، استنى. راهو شنو هو داك الشيء يا عباد الله؟ فين هو؟ ها هو، ها هو. ديريها، ديريها وتشوفي راهو. صبر صبر، لا والله ما دايرة قسما. الصفقة. ما تحلفيش بالله، راهو طلع لك فوق يديك. ولكن انا دايرة سميتها، حيدتو. داير يديك على قنفيك. ها. غادي نضربها. عطي يدك هنا، هنا راهو. ما بغاش يحيد هذاك ديال العقل. راهو القلم القسيس راهو. صبر، صبر، انا نحيدو. الاخوان، شوية ديال كلشي كبس، الاخوان جالسين 46000 واحد، كلشي كبس. دابا مزيان، شوف. ما فيها باس، كتفرجوا كتفرجوا، تكبيسات وال partage الاخوان. هاكا. دابا مرة مرة سير. شي فيهم انت مرة مرة. سير. نعم. فقيه، شوف. دابا مزيان. فهمتو. دابا مزيان، يلا ريحي. عرفت ريحي. كنت كنت قبيلة. يلا ريحي دابا. انا خديجه، شحال في عمرك؟ 31. 31 عام، فين ساكنة؟ الرباط. الرباط. خديجه، 31 عام، ساكنة في الرباط. اش كديري في الحياة نتاعك؟ خدامه. خدامه، اش كتخدمي؟ كندير طياب في الكوزينه. اش كديري؟ طياب في كوزينه، cuisinier. فين كطيبي؟ في السناك، فين ما جاتني خدمه، في الديور، مناسبات، يعني فين ما جاني كنخدم. مزيان، راك مأدي الدور. ها هو تبعوه القريع وقت ما يقول لكم ها كبسوا. قلتي كطيبي، طيابه. اه. واخا. اختي، الا قدرتي تحولي من عند هذاك الدري راه غيكون احسن. انا غنتحول. كتصنطيش واش طالع هنا تزوجي وما بغاش تسمع. قبيلة جوج المرات قال لك انا راه ما نعاودش معاك جوج المرات، انا نضربك قسما صافي. بالله. لا لا. سمحوا لي. لا. وراه مرتي هذه الفقيه خاصها سمحوا لي، ما تسمع، قصدتش. خاصهم يستمعوا الفقيه. قلت لها سكتي الدري، هي ما سكتيش الدري. مرتك فين ما دابا درتي؟ ما قصدتش انا. فين مرتك؟ كتبتي معاها شي حاجة؟ هبط دوك ركابي خاوين، هبطهم. خديجه، 31 عام، ساكنة في الرباط، خدامه طيابه، ياك؟ اه. كبيسه الاخوان، حاولوا تبقاو تكبسوا وتبارطاجيو. خديجه، 31 عام، في الرباط، خدامه طيابه، فايت فيك مزوجه ياك؟ اه. زوجه مطلقه؟ اه، مطلقه. هل عندك الاولاد؟ عندي جوج وليدات توام. المهم شحال في عمرهم؟ 4 سنين ونص. جوج. خير، عندها جوج ولاد، قابل؟ اختي ماشي، والله الا ما شاء الله عليك. لا، راه هي سمعاتك في الاول، انت قلتي اصلا بلا ولاد، راه قال هو في الاول. راه قال عادي. يكون بلا ولاد. انا اللي كنعتذر. لا، ما علاش غتعتذري؟ بالعكس، ما عندك ما تعتذري. الا كنت حرجت ولا شي حاجة سمحوا لي. لا، ما حرجتينيش. هضر معاه، هضر معاه، هضر معاه بعدا، هضر معاه شو تقدر، ممكن. اجي نسولك واحد السؤال، انت مثلا هذوك جوج وليدات باقيين صغار، ديرها لوجه الله. وراه نديرو لوجه الله، هي الا كانت كتعرف تشطح والله تندير على وجه الله، قسما بالله تنتزوج بها، كنحلف لك بالله. هضر معاه، سامع. السلام عليكم. بحال لاباس؟ نقول لك الحمد لله. سلام. ça va، انت بخير؟ مزيان. شنو سميتك؟ اسمي خديجه. مشرفين لاله خديجه. من الشرف، شكرا. واش الخدمة انا راه مهم، حنا تنقولوا راه ماشي ما كنقولوش. بلاتي بلاتي، الله بلاتي، الله يرحم والدي، هادشي شوف باش نتفاهموا على منه. الاخوان، راه التكبيسه ما كتكبسوش، وراه كنشوف من التليفون الاخر كيتبلوكا ال live، كيتبلوكا. الله يكثر خيركم، 47500، ما فيها باس، كلشي الناس اللي تيتفرجوا بصبعكم في الشاشة التكبيس وال partage، حاولوا تكبسوا تبارطاجيو باش يخفف ال live. تفضل اخويا. سلام اختي خديجه، لاباس؟ وعليكم السلام. لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ الحمد لله خويا، سولتك، شكرا. الله يحفظك، الله الحمد يكبر. لله. كما قلت انايا بلي البنت اللي بغيتها هي تكون عندها فورمه ديال الكمانجه، فهمتي؟ قلتها في النداء، سمعتيها ولا ما سمعتيهاش هذه؟ شنو عاوتاني بغيتي؟ صافي، تكون عندها فورمه ديال الكمانجه وتعرف تشطح، حيت انا كنعرف ندير كلشي، كنعرف نطيب، كنعرف ندير اي حاجه. هادشي اللي بغيت. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. الله يحفظك اختي، شكرا. انا كنشكرك. ولكن انت هاد المواصفات فيك ولا ما فيكش؟ ما عرفتش كيفاش، سي فقيه، هادشي عادي نهضروا فيه هنا؟ أنا ما كنظن ماشي عادي، لا ها. راه قبيلة انا كنقول ليه راك خضر، حاول ترطب شوية الامور، فهمتي؟ ماشي زعما ما عرفت، جاتني ماشي فكرة خضر. bizarre نهضر قدام انا الناس. غير تنهضر نيشان. نسى نهضر شي حاجة اخرى. قولي لي اختي شنو فاش بغيتي تهضري، فاش بغيتي تهضري؟ زعما نهضروا في شي حوايج اللي كتكون عامه، يعني هنا قدام الناس في ال live، يعني خاص تكون اسئلة محترمه، فهمتي؟ وراه اسئلة هادو محترمه يعني. تحرش، انا ما نتحرش وانت ما تحرش انا ما المهم هذا هو تنتحرش، النظر ديالي، انا ما نعرف شوفوا نتوما النظر ديالكم، انا هذا هو النظر ديالي. راه مني طلع قبيلة هو راه هذا السيد راه يلاه قريت عليه قبيلة، راه السيد اما سكران اما هبي، المهم شي حاجة كاين تما شي مزود مخبوط به. راه مني طلع هو كيقول خصني تتشطح، خصني تتشطح، خصني تتشطح. طيح، شوف تتكون بينك وبينها. لا السي الفقيه من الاول. انت تبغي مراتك تتزوج بها؟ هادو اللي في ال live كاملين واش يعرفوها. عرفتي كتعرف شحال خسرت انا ديال الفلوس على قبل هاد ديال الشطيح؟ وحده لا، راه ولكن- ندمتني، قسما بالله السي معاذ الا ندمتني في صح. الاول. كتهضر من نيتك زعما هكا، زعما كتهضر بكل قوة العقلية هكا؟ وكنهضر مع بكل القوة العقليه، علاش انا نكذب عليك؟ نبقى لا، نكذب زعما عليك غير تنقول لك ها وفي الاخر ما تزوجش بك وتسمى ضحكت عليك. اجي دخلنا عندك بالله، واش كاين شي مراة ما كتعرفش صح؟ هادشي اللي بغيت نفهمو انا بطريقه. والسي الفقيه بحال انت عارف بيرو بغطا ما كاينينش، قليل اللي كيعرفوا يشطحوا مجوجين داوهم عباد الله، اما اللي بقاو على المسائل مسائل ما ماشي حتى اللي انا نقول لك اللي كاين قسما لا، اسمح بالله لي، لا اسمح لي، عندي لك واحد السؤال. دابا انت تبغي تزوج بالمراة ديالك، كلشي عرفها في ال live باللي كتعرف تشطح، ما جاتني شويه. وما غيشوفها حتى واحد، غنشوفها غير انا. هي ولكن راه عارفة يعرفها كتعرف تشطح، هذه ما غيشوفها حرمه. حتى واحد وغنسد عليها. ما عرفتش نقول لك. شو هذا الزمر هذا؟ ما عرفت واش عنده شي boulon مرخي يا اما داك التريسيان، حيت هو كيخدم تريسيان، يا اما شي تشاشه ضربت لي في العقل، يا اما الزعتر شي boulon مرخي، المهم شي حاجة مويش هي هادي. شي حاجة ماشي هي هذيك. شي حاجه، راه السيد راه ماشي هو. المهم انا السيد راه ما باليش فيه، السيد راه شي حاجه، المهم انسان غيعذرو هو تا لا هضر عا هضروه، السيد راه ماشي لخاطرو. ماشي مشكل، ندوزو هكا. دابا خلي ننسى الشطيح، شنو الشروط ديالك في المرأة؟ نسى الشطيح، نسى الشطيح. راه لا نسيت الشطيح السي الفقيه، دابا شوف الا نسيت الشطيح غيبقى يبان لي الجمال، واش فهمتي؟ ولا راه ما كايناش شي وحده زوينة، الا قلتي لي نسيت عندك الشطيح نقول لك تكون شي وحده عندك بوكوس. الدار، عندك عندي الدار؟ الدار، عندي الدار في المغرب وعندي هنايا كاري. في الدار شحال عندك فهمتي؟ المغرب عندي ferme ما بين كازا وسيدي رحال. واش الله يسهل عليك اخويا، الله شحال يرزقك. عندك فيها من مترو الدار؟ و ferme فيها ثلاثة الكتارات نجري ما شاء انا الله. وياك تنسخفوا. في المغرب؟ اه في المغرب. الاخوان بلات واحد الدقيقه، الله يرحم والديك، بلات واحد الدقيقة. الاخوان راه الناس اللي كتفرج راه ما فيها باس الا كبستوا الجمهور يكبس، الله يكثر خيرهم، ويبارطاجوا ال live، لان ال live كيتقطع عندنا، ال live راه كيتقطع عندنا، ما فيها والو تكبيساتكم في الشاشة، الله يجازيكم بخير. هضر، اشنو اختي الشروط ديالك؟ انا الشروط ديالي يكون انسان ولد الناس وتاقي الله وكيصلي ويبغي لي وليداتي فقط، يعاملهم بحال ولادي، هادشي اللي بغيت منه انا، سوا هو شي واحد اخر. شنو الشروط ديالك انت؟ خويا يكون عندها ما عندهاش الاولاد وتكون كتعرف تشطح وتكون بنت الناس سالينه وتكون، هذا هما الشروط ديالي. الله يسخر لك اخويا بشي بنت الناس. الله يحفظك، الله يحفظك اختي خديجة. شوفي خديجة، نزوجك واحد خالي باقي بلا زواج حتى هو هنا، والله العظيم. كضحك معايا؟ والله الا كنهضر معاك بصح، قسما بالله عندي خالي نزوجو مالو اش كيدير مريح. والله العظيم. بلاتي بلاتي بلاتي، ندير واحد التصويت ديال الجمهور. دار مع السي رزقي، دار مع السي رزقي. بلاتي يا سيدي، بلاتي يا سي، غندير واحد التصويت ديال الجمهور، غندير واحد التصويت ديال الجمهور. اللي ارتاح لهذا ال couple، اللي متفق انهم يتزوجوا يبتسم، اللي ما متفقش يبكي. صوتوا كاملين. اللي متفق يبتسم، اللي ما متفقش يبكي. لطيفة لطيفة لطيفة. مشيتي يبكي. لطيفة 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 لطيفة. عارفه ما عندي زهر والله. خل لا حول ولا قوة إلا بالله. 11000 كلها باكية، 2000 اللي ابتسمة، 12000، 12000 كلها باكية. قال لكم هذا السيد ما يليقش. انت القرع، سمعني القرع، سمعني القرع، سمعني القرع. انت قال لك هذه السيدة ما طلقلكش. ما كيوقف لي ال live اصاحبي، كبسوا شوية الله يرحم بكم. راه دابا راه هذا هو المشكل، انكم ما كتكبسوش. كبسوا شوية. واش عباد الله 50000 واحد في ال live ما تتكبسوش؟ الا بغيتوني نتزوج غادي تكبسوا الله يرحم لكم. انا عارفكم باش تبغيو الخير المغاربة. شكرا، كبسوا الله يرحم لكم الوالدين. بلاتي غندير واحد التصويت. شكون اللي بغى هذا السيد يبقى يصوت في الابتسامة، اللي ما بغاش يبكي. غنديروا التصويت عليكم بجوج، غنشوف شحال من ابتسامة غتجمع انت. شكون اللي بغى القرع يبقى يبتسم، اللي ما بغاش يبكي. غنشوف على حساب التصويت، غنشوف شحال من ابتسامة غتجمع. وي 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 وي. بلا ما تصوتها خليني غنمشي انا، خليها هي الله يسهل عليها. انا عارف ما عندي الزهرة معاد، كما قلت انا خضر خضر، انا عارف حتى وحده ما تقدر. شوف اللهم الشراب هو اللي غيفاريها معايا. راه على هادشي علاش كنسكر على بحال هاد الحوايج. قول اعوذ بالله من الشراجم اخويا. على بحال التعادل ماشي طبيعي. الله سبحانه وتعالى هو اللي كيرزق ماشي البشر، وربي ملي كيبغي الشراجين وبعد عليك، فرق عليك ذاك المصيبة الكحله. الله، واش دابا بحال ما هادو اللي ما بغاونيش نتزوج غادي نفرح في حياتي؟ ولكن اخويا اسمح لي، الزواج ماشي بالطلبات اللي هي مفتينه كتعطي الفتنة، فهمتيني؟ خاصك تكون فاهمه اللي هي ماشي على ودي انا والدينا كانوا كيشربوا، واش من فتنة ما نبقاوش نعيشوا بالنفاق. ما تبقاش تقول هكا، بغيتي مرا كتشطح وبغيتي كمانجه بغيتها كتشطح، واش نبغي نمشي نقلب عليها في البار؟ مع اخويا الزواج كيبدا بالصفا والنية، ماشي بداك الاسئلة وداك الاحراج وداك الشيء. ما عرفت من وجهه النظر ديالي انا والله اعلم. قولي لي اسمك.